تخيل معايا اللحظة دي، اللحظة اللي كل حاجة فيها بتقف، لا دنيا ولا وقت ولا تليفون بيرن. الناس كلها واقفة مستنية. ده يوم الحساب. كل واحد ماسك كتابه وبيتقلب قدامه كأنه فيلم عن حياته. كل كلمة وكل نظرة وكل نية، كل حاجة مكتوبة. وربنا بيقول: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. تخيل بقى اللحظة اللي الملك يقول فيها: فلان ابن فلان إلى الجنة برحمة الله. ساعتها وشوش بتنور والقلوب بتسجد وهي طايرة من الفرح. تحس كأن كل تعب الدنيا راح، كل خوف انتهى. القرآن وصفهم وقال: وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية. بيدخلوا الجنة، ريحة ما تتوصفش، نور ملوش نهاية، أنهار وقصور وسلام وضحك ما فيهوش هم. وأعظم من كده كله، ربنا يرضى عنك ويقولك: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. تفتكر ساعتها كل لحظة صبرت فيها، وكل دمعة نزلت وانت بتدعي، كل مرة قلت اللهم اغفر لي، وكل سجدة خفت فيها من ربنا. كل الحاجات دي كانت تستاهل. لكن في ناس تانية، نفس الموقف بس طريق تاني. الملك بينادي: فلان ابن فلان إلى النار بما كسبت يداك. القلب بيقع والأرض بتسيح من تحت رجله. قال الله تعالى: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. يفتكر صلاته اللي كان بيأجلها، يفتكر كلمة الأذى، يفتكر الحسد والكبر والظلم اللي عمله. بس خلاص، الباب اتقفل. ربنا سبحانه وتعالى قالها صريحة في القرآن الكريم: وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا. بس الرد بيجي موجع: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. اللحظة دي لحظة القرار الأبدي. يا إما جنة ما فيهاش وجع، يا إما نار ما فيهاش راحة. وإنت دلوقتي لسه في الدنيا، لسه عندك وقت تختار طريقك. وربنا رحيم، بيبدل السيئات حسنات وبيفرح بتوبة عبده. وبيقول في كتابه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. فلو نفسك في الجنة اشتغل من دلوقتي. مفيش طريق سهل، بس الجنة أكيد تستاهل كل حاجة.